اي بي جيمنج وفيديو جديد. فيديو النهارده يا شباب جايين نلعب في ماب المتابعين هم اللي قايلين عليها. الصراحه انا ما اعرفش ايه الماب دي، بس يلا بينا. ده ايه ده يا شباب؟ انا مش عارف بصراحه ايه ده، بس تقريبا تعالوا ندوس كده سكيب. ايه ده؟ هو ايه ده؟ ايه اللي معايا ده يا شباب؟ تعالوا كده نشوفوا ايه ده. قبل ما نبدا فيديو النهارده يا شباب، وصلوا الفيديو ال 100 لايك عشان نلعب الماب دي تاني لو هي حلوه. انا لحد دلوقتي مش فاهم انا رايح فين. ايه ده المعاسك؟ ايه ده؟ دي زي مدينة الابطال يا شباب ولا ايه؟ دي جامدة اوي. ايه ده؟ ده مين ده؟ مين ده؟ مين ده؟ وبوم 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 وبوم. تعالى تعالى تعالى. ايه اديله اديله. ايوه بقى، معلش بجرب الماب، معلش. عاش جدا يا شباب، اوعى بقى. ايه ده؟ دي كل دي صناديق. ايه ده يا عم؟ خلاص. اوه يا لهوي يا شباب، ادالي شوت خطير. ايه ده؟ انا كل شويه ابدا من هنا. طب أنا لازم اجي هنا بقى صح؟ لازم استنى الوقت. طيب تمام يا شباب، تمام قوي. تقريبا هنا في مكان بتاعي، ما اعرفش هو ده المكان بتاعي ولا ايه. فين البيت بتاعي يا شباب؟ ايوه انا كده خدت. يا ترى هيطلع لي ايه؟ هيطلع لي ايه؟ هيطلع لي ايه يا عم بقى؟ مش هيطلع لي حاجه ولا ايه؟ برضك نفس السلاح. طب تعالوا كده نبص بصه كده. ايه ده؟ تقريبا كل واحد ليه بيت، يعني ده بيته كده، ده بيت كده الشخص ده. ايه هلا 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 هلا. ايه ده؟ ينفع نطلع هنا؟ اوعى بقى، ايه الكلام الجامد؟ ايه ده وقع؟ يا لهوي يا شباب، حسدت يا شباب. يا لهوي شوف. لا تعالوا نقف هنا. ايه ده؟ ما ينفعش. ايه ده؟ ماشي. يعني ده مكاني المفروض اللي. ايه ده؟ طب اعمل هنا ايه؟ يا لهوي لازم اقعد ساعة عشان الحاجات دي تتفتح. ده كتير قوي يا شباب، يا نهار ابيض. طب يلا بينا نمشي كده. ودي تقريبا كلها حرب بقى، تقريبا كلها حرب. ايوه هلا هلا. طبعا يا شباب مرشد هو اللي قايل لي يلا نلعب الماب دي. يا محمد لا لا خلاص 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 يا عم. لا هدنا نعمل خلاص معاهدة سلام. طب تعالى بقى، تعالى طب تعالى. تعالى نوتي تعالى. دي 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 دي. خلاص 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 يا ابن اللذينة. بسرعة بسرعة نجري، يلا نجري. تعال نروح عند، ينفع اخد سلاح تقريبا من عندهم ولا ايه يا شباب؟ ممكن تقريبا ممكن يا شباب. تعالوا كده نحاول. ده ايه ده؟ مكان مين ده؟ بوم. لا خلاص خلاص مش هضرب. خلاص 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 مش هضربكم. خلاص يلا بينا نرقص، يلا بينا نرقص. انا صراحة لسه مش فاهم الماب. اتلخبطت يا شباب. الحمد لله يا ابطال. تعالوا بقى نرقص كده شوية، لازم في كل ماب كده لازم نعمل ايه؟ لازم نرقص. ايه ده؟ ده ده هو ايه ده يا شباب؟ بيقول لي زوزو ما اعرفش ايه، انا مش فاهم لحد دلوقتي في ايه الصراحة. هلا هلا. واحد بيقول لي انت مدينة يا بلال، في اي مدينة انت؟ تعالوا يا شباب انا في المدينة دي اهو. اقول لهم تعالوا، استنوا تعالوا، انا في المدينة دي. تعالوا يا شباب انا في المدينه دي يا شباب، يلا بينا يا شباب انا في المدينه اللي هناك دي. ايوه بقى كل دول بيلعبوا معايا حلو جدا. انا في المدينه دي والله اهو، بصي اهو مدينه لون اصفر، لونها اصفر. هي دي. يا لو ايه ده؟ ده انا معايا اسلحه جامده. طب ازاي بقى معاكي اسلحه؟ طب وش معنى انا عايز؟ لا متابعيني. ايه ده؟ مش هينفع. ايه ده؟ ما نقدر ندخل. الحق ازاي يعني؟ ايه ده؟ ازاي ازاي يا شباب؟ ما ينفعش اي حد خالص يدخل اي مكان، يعني اي مكان الشخص التاني. ازاي يا شباب؟ كده رخم اوي. دي مدينة الابطال الاحلى يا شباب. ايوه يا شباب بصور. يلا بينا. طب يلا بينا خلاص خلاص يلا. يلا بينا نحارب بعض، نحارب بعض. استنوا. ايه ده؟ هو هنا ينفع الاسلحة؟ ايوه ايوه هيضربوني دلوقتي. لقيت اسلحة في الشنطة. فين؟ جابت. لا الشنطة دي اللي جنبيها. ريني. ده معاه مسدس. يا لهوي مسدس وانا جاي حالك معايا. بوم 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 بوم. يا دي. تعالى تعالى. هو اللي بينقصني. ايه ده؟ مين اللي بيضرب ده يا شباب؟ مين اللي واحد في واحد بيضرب علينا؟
ايه ده الاسلحه دي يا شباب؟ يا لوعد يا عم، يا لهو على السلاح. هو ده مش بيترمي؟ يا لهو. اوه ايه ده، ايه ده اللي بيحصل فيا؟ ده الاسلحه بتاعته قويه جدا. ده انا لسه على كده نوتي بقى يا شباب، ده انا مش مع اي حاجه خالص. انا اسلحتي اقوى. ده انا اسلحتي زعلانه خالص يعني يا شباب. يا نهار ابيض، ايه ده، ايه ده، ايه الاسلحه اللي معايا دي؟ يعني هو احنا لازم نستنى تقريبا الحاجات دي او نشتري من الشوب؟ احسن يا بني، مش لازم الحاجات دي، عندك ايه ده؟ شوب، اوه شكله عندك شوب، جامد. في حاجات جامده قوي. فين الشوب ده، جيبه منين اهو؟ شوب هناك خالص. ياب، بناخد لازم منه. نستنى الوقت. انا جبت اكبر واحده يا بلال. يا بني ايه جبت ده، الكبيره اللي في النص، اشتريت كل حاجه. اوه انفجار، هو ده شايل الواد اللي موتني. بس اوه استحيت يا لهوي، بس ريح معايا اقوى منك. بنت اللذينه. طيب ماشي والله ما هسيبك. هجوم يا جدعان، هجوم عليها، هجوم عليها. يا لهوي، ايوه يا اختي. موته. اوه اسطوره الواد اللي، يا لهوي الواد اللي طاير ده خطير قوي، صعب قوي صعب قوي والله، والله دلوقتي صعب. في ثانية. اوه واحد بيقول انا عايز اعطيك اسد. ايه ده، يعني يعطيني اسد ازاي؟ طيب معرفش والله، عشان لسه جديد. انت عايز تجيلي؟ طب تعالي انا جاهز. انا جاية متخافش. لا خلاص والله ايه ده، ما دوش يخش. انت اختفيتي ليه؟ ما دوش يخش. صح، انت ما ينفعش حد يقدر يخش. رجعت تاني البيت يا بني، انا بيتي الازرق. ايه ده الحال الواد الصغير ده؟ ايه ده، هلا هلا. ايه يا عم، ايه يا عم الصغنون؟ انا بيتي الازرق، تعالي لي. واحد عندي بيفكر يخش. طب وده ايه ده مش عايز يعمل كده ليه ده؟ انا عايز يا خلاص. او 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 يا لهوي. طب بص، انا معايا البتاع دي يا حبيبي، بس مش عايز تعمل ليه؟ لازم استناها تغير، تتبدل يعني ولا ايه؟ ايه ده، ده مين ده؟ ايه ده الاسلحه اللي معاهم دي ولا ايه الحاجات دي؟ استنى الوقت ده يا بال، يا ريت لو تعرف تستنى الوقت الكبير، ماني مش فاهم منه ولا كلمه. انا مش عارف ده مش عايز يتبدل ليه. طيب ليه انت فين؟ ده في بص يا الشارع. حبيبي، ده مش عايز. اوه يا لهوي، ايه الناس اللي معاها الاسلحه الخرافيه دي يا شباب؟ اللي معاهم حته دين اسلحه اسطوره. ما عشان الشوب. بص بقى، المفروض اللي ده يتحول. بص مش عايز يتحول ليه بقى؟ ايه ده، ايه اللي هو بيدوني ده؟ هلا. هو طب بص دي ليه بقى مش عايز يتبدل هنا يا شباب؟ قولوا لي في الكومنتات، انا مش فاهم. المفروض هي بتتبدل لوحدها وبيجيب لي السلاح. كل الاسلحه بتاعتي اختفت. ده هو يا شباب، ايه ده، ايه ده الماب دي، انا اول مره العبها الصراحه. اخر حاجه، يا لهوي واحد بيضربني. اخر حاجه، لا بنستنى الوقت. بص مش عارف، مش معايا اي سلاح، حاجه عجيبه. بقول لك بقى اعمل ايه، دوس هنا على جنب اهو. انا عندي بدوس هنا على جنب بتعمل. ما انا بدوست من اول. اوه يا لهوي، قاعدين بيضربوا بعدين وانا مفيش اي حاجه عايز تعمل. مش عارف هما في حد عمل حاجة. ايه ده، بص بينا نستخبى بسرعة، السرعات نستخبى هنا، نستخبى هنا يا شباب. طب انا بصي، انا بقى زهقت مش عارف اعمل. اوعى بيطير. الحمد لله الحمد لله الحمد. مش عارف ايه المشكلة دي يا شباب صراحة، مش عايز يعمل ليه. طيب انا دخلت بينهم عشان عايز اموت، مش عارف ليه. يا لهوي، ايه الماب دي يا جدعان؟ دي حاجة عجيبة اهو. المفروض بقى اجيب بقى سلاح. لا لا، ده فيها كده مشكلة شباب عندي في اللعبة ولا ايه؟ طيب ولا مش فاهم انا. ايه اوه يا نهار، بصراحة يا شباب الماب يعني نص نص، بس انا ممكن. ايه ده، ايه ده، اسد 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 اسد. يا لهوي، ده اسطو، انا مت. جامد الاسد ده على فكره يا شباب. اوه جامد جدا يا شباب. اوبا، واحد بيموتني. لا لا لا، حلو جدا يا شباب. اوبا با با با. لا على فكره يا شباب، انا عندي تقريبا. ايه ده، ده فين دراعي؟ انا عايز ايد. ايه ده، في بجد يا شباب؟ هو اللي بيحصل عندي. والله ما عارف يا شباب. بس كده فيديو النهارده خلص، اتمنى يكون عجبكم فيديو النهارده. الماب يعني الصراحه نص نص، مش عجباني قوي عشان ما فيهاش حماس قوي، لازم كل شويه نستنى الدقايق، وصراحه هتبقى
مملة شوية الصراحة. طبعا عايز رأيكم برضك في الكومنتات في الماب دي. فبس كده فيديو النهاردة خلص، اتمنى يكون عجبكم فيديو النهاردة. متنسوش تحطوا لايك للفيديو، سبسكرايب للقناة، تفعلوا زر الجرس عشان يظهرلك كل فيديوهات الجيمنج الجاية جديدة. بس كده اي بي جيمنج، ابطال الجيمنج، وسلام.